يلعبوا بالاقتصاد. حنايا يا ربك دولة شقيقة، دولة شقيقة هي مرويكوس، هي المروك، دولة شقيقة، نهضروا كيف كيف، ناكلوا كيف كيف، نقراو كيف كيف، دمنا كيف كيف، بكل O positif يا ربك، كي المراركه كي الجزائريين، ها مغالقين على ربهم، مغالقين على المراركه، غالقين على التوانسة، غالقين على الليبيين، غالقين على الموريتانيين، غالقين على ربها كاملة. احنا الجزائر غطاء الجوي، احنا مازال نديروا غير ال bâche من الفوق، نغطي نديروا ال bâche من الفوق وتولي الجزائر 154 bâchée، تولي الجزائر 154 bâchée. غالقين على العالم يا ربك. مصر واثيوبيا بيناتهم مشاكل، بيناتهم مشاكل، عندهم مشكل جوهري عنده عشرات السنين وهو سد النهضة. هكا وين هما؟ راهم في البريكس خاوة خاوة. علاش؟ على خاطر هناك برمجة اقتصادية مستقبلية تفيد البلدين. فهمتوا؟ احنا يا الجزائر حنا الروسوس شنو يا النمي تختيم الجزائر يضيعوا. اي حنا البريكس هذا، البريكس اي تخطيه الجزائر يضيع البريكس هذا، يموتوا بالجوع. او حنا اللي نسربيو العدس للبريكس، احنا البركوكس احنا اللي نعطيوه للبريكس. شعارات رنانه يا رب، عايشين بالشعارات، نظام قديم، نظام تاع بكري، نظام شمولي، نظام ديكتاتوري، عايش بالشعارات، نظام تاع بومدين تاع بكري قديم خلاص. هاي قولوا لي جزائر ماذا انتم فاعلون اليوم؟ يا اخي كنتوا تقولوا المروك راهي مطبعة مع الاسرائيل وجابونا الاسرائيل، هاي زادت حتى موريتانيا وهاي ليبيا، مازالت تونس. احنا مع تونس، احنا مع تونس. زعما تونس هذيك زعما كي راكم تمدوا لها بالربعه دورو هذيك راح تبقى عندكم كلبه، راح تبقى عندكم لاصقه فيكم سياسيا. والله ذيك الربعه دور وتبون اللي قاعد تمد فيها القيس سعيد، ها 200 مليون دراهم الحمر الزوايل، ها 300، ها 500، والله على والله الزغبه تاع الضو هذيك البوطوات اللي مسربيهم على الونزه وعلى دبداب وعلى القاله، جاب لك ربي اللي تونس حاكمها من قلاويها، تونس حاكمها. تونس ما بقالهاش بزاف ورايحه دير مشروع مع ايطاليا لي واش للطاقة الكهربائية، تعود تدي الكهرباء منا، تحلية المياه، راح يديروا الكهرباء في تونس. يسمى هي ثانية ستستقل، ستستقل. شكون يبقاو؟ يبقاو غير الحمر، الفيرما تاع الحمرة والبحره وحدهم في افريقيا، تبقى غير البحيرة، البحيرة تاع الحمرة والبحره وحدهم في l'Afrique، يقودها تبون وشنقريحه. اسكا اش هالروا هادور هكا ها سر. دولة الحيوانات أصبحنا أقسم بالله زريبة في أوروبا في إفريقيا. ضربة يا ربك، ضربة قاضية أن ليبيا ستقيم علاقات اقتصادية ودبلوماسية وتحت الطاولة وفوق الطاولة، فوق الطاولة وفي السماء وفي البحر وفي الهواء وفي الأكسجين. علاش؟ على خاطر إسرائيل عندها وزن وعندها هيبة وعندها ضغط سياسي، ضغط سياسي تفرض روحها. إسرائيل استطاعت، لفاك إسرائيل قد الماء يا تبون يا بوقورة، تعرف إسرائيل قد الماء؟ إسرائيل أبا قد الماء، أبا قد الماء يا ربك، قد معسكر، قد معسكر إسرائيل كامل، قد ولاية واحدة، قد معسكر. دايرة علاقات مع العالم، الماريكان تخاف منها. هاو كيان، تا قول له كيان، بقاو اكتبوا على رواحكم قولوا كيان وفلسطين ونمي وما، بقاو اكتبوا على بعضاكم بركم، وحنا معاها حر ظالم ومظلومه، بقاو بعض دزوا صباع في قيعانكم وشموا شموا شموا، دخل في قاعك صبع في قاعك وشم، قول اين اسرائيل، اين تقع اسرائيل؟ اسرائيل قدم عسكر عندها هيبة يا ربك، عندها وزن، عندها اقتصاد، تبيع السلاح يا ربك كلش، تخدم السلاح، تخدم المواد الغذائية، تخدم الدنيا كل. كيان، راكم تقولوا له كيان، وانا نقول له اسرائيل. اني ماشي نعترف باسرائيل، بصح في الحقيقة تعترف بها بلا ربك، بلا جد مالك تعترف به. علاش؟ على خاطر دوكا يا كبابنا ويا العبابلة ويا الخونة ويا المرخص ويا الطحانين اللي حاكمين الجزائر، ستعترفون بإسرائيل غصب عنكم كما يقولوا المصريين، غصب عن أنوفكم ستعترفون بها وقريبا. وزب ال live هذا حاشاكم خاوتي، قصوا رب الطرف هذا حاشاكم، معليش هذا فيه شوية طياح. وهذا ال live تذكروا جيدا ان النظام الجزائري لم يبقى له الا القليل ويعود يلحس الاسرائيل، يقول له زيدني الصبع نتنياهو، دز مليح، دز الزهرة، دز الصبع مزيان، دز للزهره مزيان. يولي يحاول في الكيان الصهيوني باش يدير معاه علاقات. هذا تبون والزهرة الفايحه. تذكروا كلامي جيدا، قصوا هذا الطرف وحطوه مستقبلا، لعل وعسى، لعل وعسى تجدونه مستقبلا. فهمتوا؟ فهمتوا كي قلنا لكم باللي راكم نظام فاشل، نظام شمولي، نظام لا يفقه شيء، نظام العرايه، نظام السراق، نظام النقوشه، نظام، كي كنا نقولوها لكم دائما وابدا ما راناش غالطين، لا نتهمكم باطلا، بل انتم كذلك، بل انتم كذلك يا واحد الطحاحنه، انتم كذلك طايحين على ربنا خشان واسرائيل وحنا معشي والمر. تزب انت المروك، تو المروك جارتك يا ربك، même طريقه تاع الخريه تخراو كيف كيف. عندكم مازال عندكم الطوالات هذاك اللي تقعد مزيان وتحلقعك مزيان، مازال عندكم تاع عندكم الطوالات تاع تركيا تاع بكري تاع العثمانيين يا زبي، نتوما كي المراركه والجزائريين. في الحدود يا ربك يتلاقاو من بعيد. الميمة والله عندي بزاف ما شفتكش يا ربك. مغربي باش يروح يشوف اختو في الجزائر، يهز طيارة من وجده يطلع للرباط، هم الرباط يحكم طيارة واحدة اخرى يروح لتونس العاصمة، ومن تونس العاصمة يزيد يحكم طيارة يهبط الجزائر العاصمة، ومن الجزائر العاصمة يزيد يحكم طاكسي باش يروح المغنية باش يلقى اختو باش يقولها دين الرب راني تعبت من رب ال voyage، راه سقام لي ال voyage هذا 2000 اورو يا ربك، انت ماكي اختي وانا ماني خوك. وهي تسكن وين؟ ورا الطواليت، تسكن وراه، تسكن وراه، تسكن حداه ورا الشباك، تسكن ورا الجبل.